السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. الله يسمحوا ليا مع العطلة والسفر وسير هنا سير هنا وما كتساليش مع يعني الله يحسن العوان. المهم واخا هكا قررت ن partager معكم بعض اللقطات. يعني مشيت سافرت غير لواحد البلاصه، قول ماشي مشيت سافرت، يعني كان داك السفر يعني ضروري غادي نمشي. مشيت غير عزيت ودزنا عند العائلة والصحاب ديالنا في مراكش المدينة الحمراء، هي علامات الكتبيه خوتي خواتاتي. المهم قلت ما نجلسش بلاش ما نلاوح شي لقطات من داكشي اللي دوزنا، راكم عارفين يعني مع الوليدات والصيف وهذا ما كيبقاش لك الوقت حتى فين كتصوري، والله العظيم غير تصوري شي مقطع كتبقاي بالك مع الدراري. المهم ما عليناش، هانتوما كيف ما شفتوا الطبق ديالنا الاول كانت فيه الطنجيه ديال الكوكوط مع الشلاضه، الله يخلف عليهم هادشي اللي كاين. الطبق ديال طنجيه الكوكوط عند المراكشيين، الصراحة اللي ما كلاش الطنجيه المراكشيه راه ما كلا والو. الحمد لله هاد العطلة هادي تبرعنا طنجيات على الاشكال. المهم خليكم معنا ما نحرقوش المراحل. هذه الطنجيه ديال الغلمي في الكوكوط، وعاد جاية الطنجيات الاخرين اللي مختلفين بالدجاج بالكرعين. المهم خليكم معنا حتى الاخر، وبعض لقطات في la piscine وفي جامع الفنا ديال تما. الصراحة مراكش واخا سخون واخا ما فيهش البحر فيه بزاف ديال الحوايج زوينين صراحة، مع الناس ديال مراكش الضحك والنشاط والبهجة مع مسيدي من داك الشيء الرفيع. المهم انا الفيديو حاولت ما نحيدش منه الصوت الاصلي ونركب عليه صوت باش نشرح لكم فين مشيت وفين جيت. هذا هو اللي كاين. دخلنا الجامع الفنا النهار الاول اللي كنا في مراكش، ملي مشينا لمراكش دزنا تغدينا ومشينا لجامع الفنا. ايوا خوتي هذا هو اللي كاين. هذا النهار الثاني كانت الطنجيه بالدجاج البلدي مع سيدي، طنجيه غزاله الله يخلف على الصديق ديال الزوج ديالي الله يخلف عليه، تهلا فينا ماشي مشكلة خليه الصوت كنحيد عليه. والله العظيم تنقول له ما تعذبش راسك، مسكين كيمشي كيصاوب لينا الطنجيه وكيجلس حدا الفاخر وكيجلس حدا الفران تيقلب فيها حتى كطيب. كيف ما كتعرفوا الطنجيه المراكشيه كيخصك تقابلها تبقى تقلبها باش كطيب من الفوق ومن التحت. مع تبارك الله الطنجيه عامرة تلفهم تيبقاو يقلبوها هما بطريقتهم. المراكشيين راه عارفين كيفاش كيديروا ليها. ريح ساعة وما نعاودش لكم المذاق يا سلام. الطنجيه هما تيديروها بالكمون والحامض المصير والزعفران الحر والكمون البلدي. نعم سيدي، ها هنا تبارك الله ما شاء الله. هذا راه الدجاج البلدي اخوتي، ما نعاودش لكم ما شاء الله. عرفتي ما نعاودش لكم المذاق ديالها كي جا، راه كتاكلي واخا شبعتي كتبقاي تعاودي تاكلي، فيها واحد البنه تبارك الله ما شاء الله، واحد البنه ما عمرني ما ذقتها انا في الدجاج البلدي. ذقتها الدجاج البلدي مع الطنجيه والدجاج البلدي. مرحبا بك. ما نعاودش لكم كيفاش دايرة الصراحة، ما حضرتش ليه كيفاش صاوبها، ولكن شفتو كيفاش كيصاوب الطنجيه. الحامض مصير، نص كاس لاروب ديال زيت العود، هادشي اللي كاين. وكيرافقوها غير بشلاضه خفيفة. هذا هو اللي كاين. والخبز ديال الدار صراحة كتجي رائعة رائعة. وبعد ما سالينا هبطنا للبلاد ديال الوالدة ديالي تاع مازيرت، مشينا عزينا واحد الناس كيجيو الوالدة ديالي من العائلة ديالها، بنت عمها توفات، ومشينا. ومن بعد ما رجعنا لمراكش ها حنايا دوزنا معاهم واحد النهار، دينا الدراري la piscine، داز نهار زوين صراحة. هانتوما كيف ما كتشوفوا حنا راه جلسنا اسبوع، ولكن هادو غير لقطات من داك الاسبوع الصراحة. هذا واحد la piscine جا بحال شكل واحد الضيعة صغيرة، فيها la piscine وفيها الخيمة وفيها ال gazon وفيها يعني ملي كتسال الوليدات كيعوموا انت كتجي تجلس في واحد الجلسة بحال شكل البادية، جلسه زوينة طويلة وتتفرج في الفراش في الارض وداك الشيء طبيعي، وكاين الماء ديال البير. وهانتوما هانتوما خوتي عاوتاني مع الطنجيه الخطيرة الصراحة اللي عمرني ما توقعت الصراحة ناكلها. هاد الطنجيه هادي ديال هانتوما ديال الكرعين. ما عمرها ما طاحت ليا في بالي انني ندير طنجيه الكرعين ولا ناكل ديال الهرقمه خلينا ديال الدجاج بلدي ديال اللحم. دايرة في بالي غير طنجيه ديال الهرقمه اللحم ولا ديال الدجاج، هادشي اللي دايرة في مخي. ديال الكرعين صراحة عمرني ما توقعتها. هذه كيزيدوا فيها واحد العويه تاع القرفه وكيديروا فيها شوية ديال الحمص. ما نعاودش لكم، الله يخلف عليكم واحد الطنجيه ما نعاودش لكم. عرفتي داك اللي ما كلاش الطنجيه ديال الكرعين ما كلا والو، عرفتي ما نعاودش لكم. غزاله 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 تبارك الله، الصلاة على النبي. عرفتي كتعلق صباعك تيتلصقوا. ها نزيدو التبصيله انتم تبارك الله جوج حطات. الصراحة ما نكذبش عليك، هنا كاين الحمص، هنا بغيت داك الشرفي وما كاينش داك الخرقوم الملون كيف ما كتعرفوا. الطنجيه كتكون طبيعية، كيكون فيها عويات ديال القرفه، طايبه راه صاحبك شوف هذه فيها شوية ديال الابزار، هذا شوية الكمون البلدي، شوية الحامض المصير، زيت العود، زعفران زغبه. هذا هي الميزات ديال الطنجيه. هذه ديال الكرعين راه زادوا فيها واحد العويه ديال القرفه. قرطني انا كلشي داك اللوغو والحمص باقي شي شديات صافي. خلي داكشي تبارك الله ما شاء الله. 4 كرعين مسكين مشى حضر العجل حتى التذبح وخدالو الكرعين ديالو وجابهم شوطوا وصوبهم. شي شحال ديال الثمن زيدوا ليهم شوية. هو اصلا ما تيبغيش يشري دوك الكرعين واجدين، تيقول لك كيخاف يكون. السلام عليكم، تهلاو في راسكم، يتهلا فينا الله العظيم. ايوا لا اله الا الله خوتي، بالصحة والراحة، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وبارطاجيوه مع الحباب والعائلة والصحاب. درنا فيها شوية ديال التقيطيقات مراكشيه وخليكم مع درنا فيها هاد الشطيح دوزناه خوتي في العشية، كنت حنيت ومساكن فرحوا بيا وحناو ليا وشطحوا وضحكنا ولعبنا.